حك فريش لاش اذا جاب ضيف لا تسود وجهي قدامه. سلام عليكم. هلا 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 بزنيفر. تبقى يا زحزيح تبقى. هلا ومرحبا يا ابو صنيهد. زحزيح من هذا؟ انت سلم على الرجال بالاول وتالي اشد عن اسمه. وجهه به شكه وما هو مال سلام. من انثبر؟ ها انثبر شرع علي اللي فاز لك. قلط ها قلط يا زنيفر قلط. تسلم تسلم. ايه ابرك الساعات والله. ساعتك ابرك يا زحزيح. عز الله انه بالسنه عيدين واليوم ثالث يوم شفناك. ما قصرت اخوك ما قصرت. انا ما جابني لك الا الشايد. ولا ديوانكم مروح وشايكم بارد. وجع يا شلاش فشلتنا. هذا الباقي من شاي ابوك ورجل ام اللي بتدكه. الرجال جايبه الكايد. ما قلت لك الظاهر يبي سلف. ما له شيء عندي غير الشاي يبي ولا يذلف. اسمعكم انت وياه اسمعكم. الموضوع ما فيه سلف. الموضوع فيه ابوك يا زحزيح. ابوي عسى ما شر. الا اشر بعينه واعلمه يا زحزيح. ابوك شفته له بسطه حقه الخضره ويبيع فيها. انت تقولها صادق؟ والله اني صادق وبالله متعني عشان هالسالفه وجاينا هالديوان. جايني انا بديواني. ديوانيه زحزيح وانا ضيف عنده. امحك ضيف مثل الدبس لزقه. والله كل شوي مقاطعني وانا زف الرجال. ما قلت لك يا زحزيح ان وجهه به شكه. عرفت ليه ما سلمت عليه؟ انت انقلع يلا انقلع. اذلف جايني الديوانية على هالسالفة الخايسة. ارفع علومك يا زحزيح. لا يرفعها ولا يطمنها. يلا اطلع ديواننا يتعذر. ديوانيتي انا يا المروح. وجه حد ادرف ادرف. لا ديوانكم المروح بقعد فيه ولا شايكم البارد الباصخ اللي مثل وجيهكم ابشربه. ولا انا قايل فمعن الله.